بديش تبكي. أنا آسفة ماما. فيديو اليوم أتوقع لازم يبلش باعتذار شخصي من قناتنا اليوم، لأنه اللي عم بيصير بماما عن جد شيء جدا صعب، ويعني أنا ما بعرف ليش أنا عم أعمل هالشيء وشو السبب اللي عم يخليني أعمل هالشيء، ولكن هذا الشيء اللي حيصير اليوم هو شيء جدا سيء. لأنه حاشرح لكم شو حيصير اليوم. اليوم عنا مقلب، مو أي مقلب، مقلب رعب. عدا عن مقلب الرعب أنا خفت. في عنا تصوير الفيديوهات واللي هو على الساعة 4 الصبح. هذا الفيديو عم يتصور الساعة 4 الصبح لحتى نضمن إنه ماما تكون نايمة. أنا من الصبح برا البيت، تاركة ماما بالبيت حتى أضمن إنه هي تنام وتمل حتى إجي وأعمل فيها المقلب. مقلب اليوم حيكون مثل أي مقلب؟ لا، لأنه مقلب أنا إن شاء الله ما حدا بيعمله فيني. و ما بعرف أنتم جاهزين؟ أنا ماني جاهزة على المنظر اللي حتشوفوه بعد 1 2 3. guys قبل ما نكمل الفيديو خليني بس بسرعة احكي لكم عن فيتامينات النوم المفضلة من Sugar Bear Hair. صار لي سنين وانا عم بستخدم منتجاتهم، كتير طيبين كتير مفيدين، فيهم فيتامينات وطعمهم بشهي. so هون مثل ما شايفين عندنا فيتامينات النوم من Sugar Bear Hair، فيهم مغنيسيوم، فيه فيتامين B6، وكمان بهي الفورمولا الجديدة ضايفين عليها ال 5-HTP، شغلات بتساعدك انك ترتاحي بنومك وتصحي ثاني يوم تكوني متنشطه ومانك مكسرة. كمان شغله هدلون بيجوا vegan. انا يوميا باخذ تنتين و يعني إذا بدكم تجربون رابط تحت بصندوق الوصف، روحوا جربون، كثير طيبين ومفيدين. هذا بدي أقول، خلينا نكمل الفيديو، let's go. okay لا تطلعوا علي طيب، شو بكم؟ اليوم حنقلب ماما مو أنا. okay guys so okay guys so ماما نايمة بالبيت، نحن حندخل وهي نايمة المقلبة، إن شاء الله ما يصير لها شيء. وأنا بحبك كثير ماما، بس يعني نحن كثير بنحضر أفلام رعب بالبيت وحبينا نعملهم بالحقيقة. أتمنى ما تكونوا تخافوا، وإذا بدكم مقالب أكثر بماما بدي أقول حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس حتى ما تفوتوا كل الفيديوهات وخوفوا ماما. شو هالشبح الزبالة هذا؟ حبضحك الشبح. شو الشبح هذا؟ شو في؟ شو الشبح الماسك؟ شو الشبح من جود شيك؟ okay guys so رئيس الفرقة عم بيحاول يقول لي شيء. شو؟ شو؟ بدك ترقص؟ دبكة؟ يلا وقف، بدي اروح على الاول، يسعد دينك، يلا. لا فهمانين الدبكة غلط، لا وقفوا. guys انا ما بدي دبكة، لا ما بدي، ما بدي، لك لا، لك شو هالشبح هذا؟ انا بدي رقص شرقي belly dancer. تن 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 تن. هذا مصري، مثل الله واحد، هذا مصري، هذا مصري الشبح. لا لا مو مصري، رقص شرقي. تن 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 تن. هذا ايراني شكله الشبح. هندي. عيب عيب، وقفوا وقفوا، no no، انتوا لازم تخوفوا. مو لا مو انا، لا مو انا، مو انا، وقفوا. okay guys في عنا شبح منبوذ هونيك، اصغر واحد فيهم، بس بدي اقول فعليا هذا اقوى. انا وقفوا وقفوا انتوا معي، نحن سوا. okay okay okay، هذا فعليا رح يكون اقوى مقلب على قناتي من 5 سنين من وقت ما انا مبلشة يوتيوب، فان شاء الله يا رب كل شيء يكون تمام. يلا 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 يلا، وقف وقف، انا حروح شوف ماما، انتوا بتحكوا عربي، انا حروح شوف. حروح شوف اذا ماما تمام وضعها وهي نايمة. okay لبرا. لك انتوا خلي تنفعكم. ماما بخاف انا. وانت شو طالعك لبرا؟ شو طالعك لبرا انت؟ لازم تدفع ثمن اللي هي بتعمله. طب انت شو طالعك لبرا؟ انا ماليش دعوه، اوعي تيجي تضربي. شو بدك؟ ما بدي افتح، مالك نوم اليوم هون، يا انا مسافرة بكره على السويد، لازم اطالعك انت كمان لبرا. okay. شيلوا عدتكم وكلياتكم. هاد حاج ليش عم تضحكي؟ عم تضحك ماما. طالعيهم. okay okay خلص تعالي. طالعيهم، جسمي صار يرجف. okay okay خلص. طالع كمان بيتر معك. okay. والكاميرا كمان. انا اروح معك؟ ايوه كلها. كلها. شيلوها وخذوها معك، شيلوها شيلوها شيلوها. لا. شيلوها شيلوها. لا. شيلوها كبوها، تعالوا تعالوا كبوها. شيلوها شيلوها عن جد، شيلوها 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 هيك. تعال تعال شيلوها كبوها برا. ماما ماما بحبك. يلا بيتر انت كمان، بيتر انت والكاميرا برا برا. يلا برا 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 برا. الله يرضى عليكم. يلا bye bye. ماني فاتحة الباب. Hello.